احنا نريد النصر منكم، تنتصرون وتجونا واعلامكم بيكم، والرايه البيضاء تجيبونها لنا بديكم، حنايه من علي والحسين وفاطمة الزهراء وام البنين تصركم. اولادي يمه يمه لا تطون لزمه علينا، شقلك العراقيين جبانيه؟ لا والله احنا مو جبانيه، احنا نستصل بالعرق ونستصل بس احنا الدموع ما نريد بينهم اسلام واحنا اسلام، بس شو نسوي؟ اللي جانا اكفى منهم، يا شو اسوي؟ شو نسوي؟ شو اسمه هذا؟ 12 ما ادري شو يسمونه، بيش يطلبنا يمه؟ بيش شوية التقى الله يمه، التقى الله خطيه منكم ومن عندنا قاعد يرحون، ليش؟ ليش مو احنا وادم اسلام؟ شو مسوين بيكم؟ عاقبين عليكم؟ شنو مسوين عندكم شيء؟ احنا بصدام ما سويتوها، شو تسوون؟ يا وليه؟ خو مو وليه؟